لو حاسس انك بتاكل اقل في رمضان لكن وزنك يا صديقي بيزيد مش بيقل، ده حتى يا ريته بيفضل زي ما هو، بس انت مش لوحدك يا صديقي، لان رمضان فعلا بيكون فرصه انك تخس فيها او انك يا صديقي تتخن جامد وانت مش حاسس. فتعالى بقى يا صديقي اقول لك ازاي تحافظ على وزن جسمك في رمضان ومن غير ما تحرم نفسك برضه. وانا ابراهيم سيد اخصائي تغذيه، ويلا بينا. اول حاجه يا صديقي انك بتاكل سعرات حراريه اكتر من احتياجك. يا صديقي انت بتصوم لمده طويله، بس الفكره بقى يا صديقي انك بتاكل ايه على الفطار وايه اول حاجه بتفطر عليها. تاني حاجه يا صديقي اعتمادك على العصاير ده اللي بيبوظ لك الدنيا، لانها بتبقى مليانه سكر وسعرات حراريه عاليه بتدخل جسمك وانت مش حاسس بيها. انت ممكن تشربها يا صديقي بكميه معقوله كده بس مش كل يوم، بس خليها بقى بعد الاكل، او اشرب عصاير فريش احسن. طب وهنسيب الصبح دي لمين؟ اشربها يا صديقي بس بكميه معينه ومش كل يوم، وخليها بعد الاكل عشان يحرمك من حاجه. تالت حاجه بقى يا صديقي اتمرن بقى واتحرك او اي حاجه، اصل القعده دي مش هتنفع. انزل كده اتمشى لك شويه عشان اظبط الميتابوليزم بتاعك وبس كده. فقول لي بقى في الكومنت يا صديقي ايه اكتر حاجه بتخليك تزيد في رمضان، وما تنساش بقى يا صديقي اللايك والفولو.